السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف البنات، ديال هذا البرد وديال الكحبه ديال السعال، الوليدات الصغار وحتى الناس الكبار. هذه الوصفه البنات راه فعاله بزاف، على قلت الله اكبر. كما قلت لكم هذه الوصفه راه فعاله بزاف البنات، وانا جربتها ديجا الوليدات ديالي وعطاتهم نتيجه زوينه الصراحه. كما قلت لكم هذه الوصفه راها للكحبه، وملي كيكون الوليدات طارشهم البرد بحال هكا وكيكونوا يسعلوا، هذه الوصفه راه مخيره ديال اللفت. انا غادي نجرب معكم ان شاء الله الطريقه كيفاش، ونتمنىها تنجح معكم ان شاء الله وتجربوها لوليداتكم والله يجيب الشفاء للجميع. هاد الوصفه البنات انا كنت درتها قبل، حيت كانوا الوليدات طارشهم البرد كنت درتها ليهم، وعرفتي تبارك الله ما شاء الله ديك الليله كتعطيك المفعول. اقسم بالله البنات لديك الليله كتحسوا الفرق، كينعسوا الوليدات بخير، ما كيكحبوا ما والو، وكيبداو ماشي من ديك الليله كيصحوا مي كتحبس عليهم الكحبه صافي، ما كيبقاوش يتقجوا في الليل وينوضوا يبقاو يكحبوا حتى يتقجوا. داكشي بحال اللي كيسخن لهم الحلقه ديالهم وكينعسوا بخير. ومن بعد يعني تتبعها لهم واحد 3 ايام، كل مره تعطيها لهم في الليل. هاد الوصفه كتخاد بالليل البنات، ما تخادش بالنهار، لانها خاصهم ياكلوها ويمشيو ينعسوا يدفعوا. انا غادي نشارك معكم ان شاء الله هاد الوصفه. عندنا جوج مكونين اللي غنحتاجوا فيها. عندنا اللفت البنات. علاش حطيت لكم هاد الشكل وهاد الشكل؟ باش نوضح لكم، لان هاد الشكل ما صراحه ما كتجيش به الوصفه مزيان. هذا هو اللفت اللي كنحتاجو في هاد الوصفه ديالنا. هاد اللفت اللي كيكون بيض وفيه الموف، لان هذا كيكون حار شويه بزاف على هذا، وهذا كيكون حلو. هذا ديال الكسكسو، هذا ديال هاد الوصفه ديال البرد. هو كما كتعرفوا اللفت كله صراحه مزيان في هاد الوقيته ديال البرد، لا المحفور ولا هاد اللفت ولا كلشي، غير هو هذا كيكون احسن. الا درنا هذا غيكون احسن. دونك غنخليو هاد اللفت. انا غير باش نعطيكم الفرق جبت لكم اللفت هذا واللفت هذا. يعني غنحتاجوا هذا اللي كيكون فيه الموف، ونكونوا غسلناها البنات مزيان. انا راه درت له الخل وحكيته مزيان، لان ما غاديش نقشروا ليه القشره ديالو، غنستعملوه بالقشره. راه خصكم تغسلوه يعني مزيان تنظفوه. والمكون الثاني اللي هو السكر سنيده، غنحتاجوا السكر سنيده. بالنسبه للبنات اللي بغاو يضيفوا عندهم العسل حر وبغاو يضيفوه مزيان، غير هو السكر. علاش كنضيفوا السكر وما كنضيفوش العسل؟ لان السكر ملي كنخلطوه مع اللفت كيطلق لينا داك، كيولي عندنا بحال السيرو. الا ضفنا العسل ما كيعطيناش واحد السيرو اللي كثير. كما كتعرفوا السكر كيطلق بحال الماء، يعني كيولي بحال العسل، كيولي سيرو. داكشي علاش كنحتاجوا السكر. هذا علاش. دابا البنات غادي ندوزو. ملي بغيتو ديروا العسل حتى تصايبوا الوصفه وتنجح ليكم وتخليوها، وملي تبغيو تعطيوها للوليدات خلطوها لهم مع شويه د العسل الحر، ماشي مشكل. دابا غادي ناخذوا اللفت ديالنا، غنحيدوا ليه غير هاد الراس ديالو القدام وهنايا صافي. كما كتشوفوا ما غاديش نحيدوا ليه القشره صافي. هي اللفته بقات كما كانت. دابا غادي ناخذوا حكاكه بحال هكا ونحكوا هاد اللفته ديالنا مزيان. صراحه زوينه البنات هاد الوصفه، ماشي غير الوليدات الصغار، حتى الكبار الا كان طارشكم البرد كتكحبوا داكشي، خذوا معلقه في الليل، راه مخيره بزاف ومجربه البنات. هاد الوصفه يعني زوينه الصراحه وسهله، يعني ما غاديش نطلب لكم شي حاجه اللي ماشي زعما شي دواء اللي داير بزاف باش تصايبوه. انا كما قلت لكم كنت درتها قبل الوليدات وصراحه نفعاتني معاهم والله العظيم. مع راكم عارفين دابا شويه بدا كيسخن الحال، ولكن ديك الايامات الاول كانوا كيمرضوا الوليدات بزاف، مع كان البرد شويه قاصح. اما دابا راه بدا كيسخن الحال، بقينا غير شي شتي والله يعطيها لينا يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. احنا نحكوا اللفته ديالنا هكا كامله، ما تحيدوا منها حتى حاجه البنات، حكوها كلها باش يلا تعطيكم واحد الكميه ديال السيرو. كما شفتوا دابا راني حكيتها. سمحوا لي على هذا الازعاج الدقه باش ما نضيعوا منها والو. ها هي كما كتشوفوا البنات،
ها هي صافي بشرتها كامله. ها هي دابا غادي ناخذ واحد الكميه ديال السكر، ما زعما ما كاينش القياس ولا شي حاجه، خذوا واحد الكميه اللي غادي توافق لكم هذيك اللفته ديالكم، تقريبا شي 3 المعالق كبار بحال هكا. صافي 3 المعالق البنات كبار كافيين مع لفته وحده، وغادي نخلطوا بحال هكا مزيان. صراحه البنات والله غير جربوا هاد الوصفه هذه، ان شاء الله غادي تنفعكم باذن الله، والله يجيب الشفاء للجميع ان شاء الله. اللي عندها وليداتها مرض في هاد الفتره هذه تجربها، ولا حتى الناس الكبار الوالدين ولا الامهات نيت براسهم الا كانوا مرضين، تاخذيها في الليل وتمشي تنعسي راه مخيره. غتبقاو ديروا بحال هكا حتى تحسوا باللفت صافي تخلط مع السكر. ها نتوما غتبقاو تخلطوا بحال هكا، غتاخذوا شي بواطه تكون ديال الزاج ولا شي قنينه ديال الزاج تكون كتسد مزيان. انا عندي هذه، ها هي تكون نقيه وتكون ديال الزاج، احسن تكون ديال الزاج، ما ديروش في البلاستيك بحال هكا. وما يدخلش ليها البرد البنات، ما خاصش الضوء يدخل ليه البرد باش ما يخسرش ليكم ما يفسد. صافي غادي نحطوه بحال هكا في هذا البواطه. هانتوما كما كتشوفوا ساهله البنات هاد الوصفه، والله الا غير جربوها راه مخيره. ها هي ما كتحتاج منك حتى 20 دقيقه كامله، 15 دقيقه تقريبا ولا هذا. صافي توجديها صافي. هانتوما درتها كلها، صافي غادي ندير لها هكا وغادي نسد عليها البنات، وغادي خليوها واحد يومين، خليوها واحد يومين في شي بلاكار يكون عندكم في الكوزينه. صافي سدوا عليها مزيان بحال هكا، وغادي تحطوها في واحد البلاكار يكون زعما بلاصه ما كتشوفها الشمس، يعني لداخل غير في الظل، وتخليوها واحد يومين. غادي نطلعوا عليها غتلقاوها طلقات لكم واحد السيرو. هذاك السيرو البنات هو اللي غادي تهزوا، ملي تبغيو تهزوا غديروا بحال هكا، غادي تخليو هادشي هنا وديروا غير بحال هكا وتهزوا. ها بحال هذا، ها نتوما البنات بحال هكا. غادي نصفيو غير بحال هكا واحد المعلقه وتعطيوها للوليدات في الليل يشربوها. صافي من بعد يشربوها ما يبقاو يشربوا لا ما لا ماكله لا والو، يكونوا تعشاو وسالاو خداو الماء ديالهم خداو كلشي، ياخذوا هاد المعلقه بحال هكا. هي طلقات بدات كتطلق صافي ويمشيو ينعسوا. راها تبارك الله ما شاء الله، راها وصفه زوينه الصراحه. انا جربتها البنات، جربتها لولدي وبنتي كان طارشهم البرد ودرتها ليهم، راه ما شاء الله والله الا ديك الليله نعسوا مخيرين، نعسوا ما فاقوا ما كحبوا. كما كتعرفوا الوليدات كي كيكون طارشهم البرد ما كينعسوش مزيان، كيبقاو ينعسوا ويفيقوا بالكحبه وداك الشيء كيتمحنوا مساكن. صافي كتعطيه بحال هكا معلقه هكا. راه دابا راه مازال ما طلقش مزيان، حيت كتخليو ديك يومين ولا غير ليله كاع، ها هو كيطلق مزيان. صافي كياخذها ويمشي ينعس حتى الكبار. راها مخيره البنات، وبالشفاء العاجل ان شاء الله للجميع. وهادشي اللي كاين البنات، انا راه الصراحه نفعتني في وليداتي، داكشي علاش بغيت نعاود ثاني نديرها ليهم، حيت هاد الايامات شفت بنتي كتكحب وبغيت نعاود نديرها ليها، وقلت نجربها مع البنات ان شاء الله باش تنفعكم مع وليداتكم. وهادشي اللي كاين البنات، والله يشافي الجميع ان شاء الله يا ربي. وإلا عجباتكم الوصفه ما تنساوش تخليوا لي لايك وتخليوا لي تعليق زوين وتشتركوا الا مازال ما اشتركتوش في القناه. وتبارك الله عليكم، وان شاء الله نرجع معكم بوصفات جداد بفلوقات بزاف ديال النشاط ان شاء الله يا ربي. تبارك الله عليكم ومع السلامه.